شنو رايك في ما البيت؟ مصدقة، ما مصدقة. معقولة صار عندي بيت 600 متر؟ ما مصدقة. صدقي بتول، صدقي. يعني اهم شيء خلصنا من الايجار وخلصنا من هذا ابو الملوك، يوميا جاي وتاكل الباب، زيدوا الايجار وما تزيدوا الايجار، محاكم واخلاء. انا كلش فخورة فيك، بس تعالي قلنا ها. الناس تدري احنا ما عندنا بيت. ها. زين لو سألوني شقول لهم؟ ألف مرة فهمتك، صيري ذكية، صيري مثل رجلك، اللي يسأل تقولين هذا البيت مال جد زوجي، فهمتي؟ إي. مال من؟ مال جد زوجي. وهاي حجة البيت، جد زوجي عافى قبل 40 سنة وهسه رجع الحق لأهله، مفهوم؟ مفهوم. فهمتي؟ فهمت والله. يلا سوي لي فنجان قهوة أرد أسلطن. ليش هو الغاز منين؟ غاز منين؟ البارحة مو قنينة غاز، أقصد استلفت قنينة غاز من الجيران. يلا قهوة أرد أسلطن. منو؟ ليش؟ صار لنا شهرين على هالطلق هذا، مو انت؟ طلق؟ اي انا ابدع. لا. لا، روح ماني، روح لا. بعد تقول انا واني. انا واني بسرعة. لا حد يحركني. لا حد يحركني. جمال عظم صيد. لا تخافي. شنو خير؟ ايدي ايديكم. ايدي شو اخويا؟ ايش عندكم هنا؟ يقول بيت جد زوجي. وين بيت جد زوجي؟ على ايش هذا؟ لا، جد زوجها، هذا زوجها، هذا البيت مال جدي، وجدي حافظ قبل 40 سنة، 30. 3000 سنة. لا، 3000 سنة، شيء 30 سنة. طبعا خربت عليه. كم سنة صار هذا البيت مالك؟ 30، وهاي حجة البيت باسم جدي رشيد. جنب الدقيق. رشيد. جنب الدقيق. جنب الدقيق. جنب الدقيق. جنب الدقيق. يا خراب مو عيب عليك؟ شو خير؟ مزور؟ مزور؟ ليش؟ تخافون من ربكم؟ تخافون من ربكم؟ تخافون من ربكم؟ ليش شكو؟ تزوروها وتلعبون عليه؟ قبل 30 سنة ليش نزور؟ شو ليش نزور؟ هذا البيت من حقي. شلون؟ شلون من حقك؟ عمي الله يرحمه قبل 40 سنة عافية، 40 سنة عافية. نعم. حجة البيت. صحيح. من الله لا يوفقك ستوني. الله لا يوفقك ستوني، 2003 تسوي شيء حقيقي. ليش؟ شو لا، لا يتحرك، يلا لا يتحرك. شو عندكم هنا؟ هذا البيت مال عم هذا، واحنا خطار. هذا سلاحك. وين حجة البيت؟ عندك حجة بيت؟ حجة البيت. حجة البيت. مال من هذا؟ مال ابو خالد. ابو خالد؟ عم. عمك؟ إيه. عمك اسمه جميلة؟ مزور؟ مزور. من مزور زور عدل يا غبي. مرحبا ستو لعبني المدار. الله اكبر اخوان. نعم. هذا البيت مالتي. مالتك. مالتي عم ابويا. عم ابوك. ترك لي اياه. ما ترك لي. وهاي حجة البيت. بشون منو؟ بشون عم ابويا. عم ابوك. عم ابوك. يلا احنا نطلع. احنا نرخص ان شاء الله. منو؟ طلع منو؟ هم عنده حجة البيت. تفضل. شو ها. يعني هذا لقيناها بالشارع. انا لقيتها بالشارع. مستر. هو كبر. مستر هذا قالوا لي نايلون طلعت حقيقية. حقيقية مالته. شنو يسوون هنا؟ هنا خدام البيت مال عم ابو هذا. وين هجة مال بيت؟ هجة بيت مال uncle father، my father. Father؟ Yes. Okay. Yes. حقير مزور. مزور. مزور؟ هذا بيت مال اني. ما انت شلون؟ وين الهجة مالي؟ شنو خير؟ الهجة عندي. والله البيت بيت ابونا والغرب يطردونا. يلا يلا جو جو جو. علي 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 جو جو جو. والله شربوها الجماعة، ما يدرون بيا اني خضوري اخو ستوري، اني خضوري اخو ستوري، اني خضوري اخو ستوري.